السلام عليكم. عيد مادي تمام. انا كتقام لاباس دارون تقام على خير. نتمنى تقام على خير، يكون الفيديو بخير وعلى خير. الصراحه نشارك المناسبه داير لي ساعتي وتنعمي تورو فهمت كالدرس. المهم تهلاقي خاف بالخير. ايوا نتمنى يكون يعجب الفيديوهات، سامحنا غير اللي عفلات ونتعطل. ايوا هكذا يجي الفيديو مغصه. السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم المناسبه ديال بنت عمي. ايوا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. وولدات وما دارتش ماشي اسبوع على العراضه، مشينا عندها صراحه تهلات فينا. ايوا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وسمحوا لينا الا تعطلنا عليكم. ايوا هكا داير هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم.
كليت زرعة ملح بابينو من الاول على الاخر. اللي اختي كيغ العراضه درت هي بنعمي غير كازينو ينين مقير تنتقهوى تما البحر غير اللي غليغ ماشي اكادير. ايوا تاش كنت دار نغيد لي ايوا اللي غنتقهوى ايوا نفطر نروح. المهم نتمنى يكون يعجب الفيديو. هادو ردو ملح بابينو تسكلمي يجيم الاشتراك كرا الكومونتير فولكين. ايوا بسلامة عليكم على الفيديو ديال شكان ان شاء الله يخدمنا ربي تسامح معايا يغفر لا دون المطر. كيما شفتي يا حبابي فاش كنت في العراضه عند بنت عمي وجيت وعيط لي راجلي قال لي نتلاقاو في القهوه وجينا القهوه حدا البحر. المهم هاد القهوه زوينه فيها لا بيسين كتكون فيها السهره نهار السبت كتجي زوينه صراحه. ايوا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وما تنساوش احبابي ديروا لي جيم شي كومونتير زوين وبسلامة عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. مرحبا بكم. مرحبا بكم.